السلام عليكم، كي دايرين؟ مزيان؟ اليوم معنا قصة واعرة تحت عنوان الخطة اللي بدلات ولادي. أنا كنت كنشوف ولادي كيكبروا وسط الفلوس والراحة وكل شي جاهز لهم، بلا تعب، بلا مسؤولية، بلا أي شعور بقيمة الحاجة. كانوا كيضيعوا الفلوس بسرعة، كيستهزئوا بالناس وما كيعرفوش يحلوا مشاكلهم بوحدهم. وحتى ملي كنت كنحاول نعلمهم ما كيسمعوش. كل نهار كان كيوقع موقف جديد كيزيدني حزن. واحد كيسرق من جيوب الناس بلا ما يحس، الثاني كيبدد فلوس بلا سبب، الثالث كيستهتر بكل شيء. نهار نهار كنت كنحس انني فشلت كأم واب، وكل حلم كان عندي عليهم كيتحطم. ولكن واحد النهار قلت مع راسي ما نقدرش نبقى نشوفهم كيضيعوا، خاصني ندير شي حاجه تكون صعبه عليهم ولكن تعلمهم الحياه بلا ما ناديهم. وهنا بدات افكر في خطه ذكيه. اول خطوه كانت تقليص كل الرفاهيه اللي كانوا متعودين عليها. المصروف اليومي نقصته للنص، حتى اللعب والترفيه ولا محسوب. حسوا بالصدمه وبداو يشتكوا، ولكن كنت مصممه باش يحسوا بالفرق بين حياه بلا قيود وحياه فيها مسؤوليه. ثاني خطوه كانت اجبارهم على خدمه يوميه. كل واحد خاصو يخدم 3 ساعات يوميا، تنظيف، مساعده الجيران، العمل في السوق او مخبز صغير مقابل مبلغ رمزي. الخدمه كانت بسيطه ولكنها مهمه باش يتعلموا قيمه التعب والفلوس. ثالث خطوه كانت تعليمهم التعاطف واحترام الناس. كل جمعه كنت كنخرجهم لمساعده عائلات فقيره او دار الايتام. كانوا كيشوفوا الناس اللي محتاجين ويعرفوا قيمه النعمه اللي عندهم، وكيوليو يقدروا فلوسهم وافعالهم. ولكن الطريق ما كانتش سهله. كانوا كيتمردوا، كيهربوا، وحتى كيبان انهم ما فاهمين والو. واحد النهار وقع مشكل كبير. خدوا فلوس من المحفظه ديالي وساروا بعيد. هاد اللحظه كانت قاسيه، قلبي تكسر. ولكن ما ضربتهمش، ما صرختش. بالعكس، استخدمت الفرصه باش نعلمهم درس اخر: العواقب الطبيعيه. خلوهم يرجعوا الفلوس ويعتذروا للناس اللي خطئوا في حقهم. وكانت صدمه عليهم ولكن تعلموا منها. الايام دازت، ولادي بداو كيتغيروا تدريجيا. الود اللي كان كيضيع الفلوس ولا قادر يدير ميزانيه بدا يصرف بعقل وتعلم يحسب. البنت اللي كانت كتصرف بلا حساب تعلمت توازن بين المصروف والمتعه. الثالث اللي كان مستهتر بدا كيشارك في العمل الاجتماعي ويولي كيحترم الناس. بعد سنه التحول كان واضح. ما بقاش ولادي اللي كنت كنخاف عليهم، ولاو ناس واعيين، مسؤولين، وكيقدروا قيمه الحياه والفلوس. وحتى انا تعلمت التربيه ماشي غير حب، ولكن صبر، حكمه، وقوه ذكيه بلا عنف. الخلاصه اللي بغيت نوصلها هي ان التربيه طريق طويل. احيانا خصنا نكونوا صارمين ولكن بعقل. نعلموا ولادنا يشوفوا النتائج ديال افعالهم باش يكبروا رجال ونساء واعيين. ولادي اليوم ولاو فخورين بروحهم وبما تعلموه، وانا فرحانه لان الخطه ديالي نجحات بلا ما ناديهم وبلا ما نضيعوا الحب اللي بيننا.